mezin heye, serkeftinekî pir mezin me qazanç kir, ji bo wê jî em pir kêfxweş in. Li paytextê Mîtanî av belaş e li Serkanî. Li paytextê Mîtanî av belaş e li Serkanî. Destar û xweş bihîre şûreş elwa şûkanî. الله ينصركم. وكمان؟ وخلصنا من داعش، الله يقطعهم يذبحونا. وترخصونا المواد ونعيش بامان، لاننا عائلات والله وقاعدين شغل ما بي والله. ايش نساوي؟ نظلون طيبين. الله ينصركم خيتي. ايوه انا عصبت ترى، متت متت فرطنا. عارفيني على حالي. ما بيصير. لا بيصير. بعدها حبيبي شوي. تمام تمام. عن شعورك كنت راجع لبلدك مرة ثانية. كيف ومبسوط. ها كمان؟ كيف ومبسوط كل شيء. راجع على بلدي تحرر. زين ورجعنا الحمد لله رب العالمين. وكمان؟ والله الحمد لله. ايش نسوي؟ هلا مرتاحين مبسوطين؟ والله تعذبنا كثير هين وهنا، بس شو نسوي؟ الحمد لله رب العالمين رجعنا على بيتنا. شو نسوي؟ حمسنا انه خفنا ما نرجع. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. Hatî xwe bajarê rizgar kirî pir pir spas dikin ji wan re. Û em pir kêfxweş in jî ser vegera me ku em li Tirkiyê bûn û hin kesên me meselen li dera bûn, li Iraqê bûn, dera bûn, hemî kesên me tên ha. Yani her kesê ku bihîst Girê Spî rizgar bû, ema her kes yani halî xwe re tê. Li çeqeran Rebbî.